على آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، أسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة الكرام، كلمة قصيرة لعل الله سبحانه وتعالى أن ينفعني وإياكم بها. يقول الله سبحانه وتعالى عن الهدف من خلقي وخلقك، بل من خلق الناس جميعا والجن، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، أي ليوحدون الله تبارك وتعالى ويطيعون الله سبحانه جل في علاه. ويقول الله سبحانه وتعالى: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. إذن قل إن صلاتي، الصلاة والنسك والعبادة لله عز وجل. قل إن صلاتي ونسكي، ما نقدمه لله عز وجل من قربان في العيد أو غيره لله سبحانه وتعالى، ليس لأحد. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي، الحياة كلها لله، والموت لله جل في علاه. ولذلك لا بد أن نتجه إلى الله تبارك وتعالى جميعا، وأن هذه الدنيا نجعلها لله تبارك وتعالى، والموت نجعله لله سبحانه وتعالى، حتى نلقى الله عز وجل ونحن من المسلمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. هذا هو المسلم الذي يعرف الله سبحانه وتعالى ويعظمه سبحانه وتعالى حق التعظيم. ولذلك يقول الله سبحانه وتعالى عن مراحل الإنسان التي مرينا بها جميعا كلنا: الله الذي خلقكم من ضعف، كلنا خلقنا من ضعف. البداية نطفة ضعيفة، ثم يخرج إلى الدنيا طفلا صغيرا لا يستطيع أن يعتمد على نفسه. الله الذي خلقكم من ضعف، ثم جعل من بعد ضعف قوة. بعد هذا الضعف، ضعف الطفولة، جعل الله عز وجل قوة الشباب، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة. إذن نحن قوة بين ضعفين، قوة بين ضعفين: ضعف الشباب وضعف الشيخوخة والشيب. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة، يخلق ما يشاء سبحانه جل في علاه. إذن هذه المراحل كلنا نمر عليها، ولذلك عندما ننتقل من مرحلة إلى مرحلة فإننا نعلم قدرة الله سبحانه وتعالى على هذا الخلق. خلق ضعيف، ثم شباب قوي، ثم يأتي الضعف. ولو استمر بالإنسان القوة لطغى وفسد وتجبر، لكنه في مرحلة يستمتع بالقوة ثم يعود ضعيفا وشيبة وهرب. وهذه حياة الإنسان. نسأل الله عز وجل أن يحسن لنا ولكم الختام. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه الكلمة بعنوان وصايا قيمة للشباب، يقول عليه الصلاة والسلام في حديث: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. اختر الصديق، اختر الزميل، اختر من تصاحب. لماذا؟ لأنك على دينه وعلى تصرفاته وعلى أعماله، لأنك تكتسب منه الأعمال والأخلاق، سواء كانت طيبة أو سيئة. ولذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: يا معشر الشباب، يدعو الشباب: يا معشر الشباب. لماذا؟ لأن الشباب قوة، وهم عماد الأمة، وهم الذين تقوم عليهم الدول والأمم والأسر والقبائل، تقوم على الشباب وعلى سواعد الشباب
العقلاء الذين يخافون الله سبحانه وتعالى ويعبدون الله سبحانه وتعالى وحده لا سواه. ولذلك أيها الأحبة، قل لي من تصاحب أقول لك من أنت. قل لي من تصاحب أقول لك من أنت. ولذلك أوجه نصائح لي وللشباب ولكل مسلم يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. عليك بأعظم ما أمر الله سبحانه وتعالى، واحذر مما حذر منه الله تبارك وتعالى وهو أمر خطير. أمر الله سبحانه وتعالى بالتوحيد وحذر من الشرك، فمن لقي الله سبحانه وتعالى موحدا دخل الجنة، ومن لقي الله سبحانه وتعالى مشركا دخل النار والعياذ بالله. من الذي حكم بهذا الأمر؟ الذي خلقنا وأوجدنا ورزقنا سبحانه وتعالى. ولذلك المؤمن يكون موحدا لله عز وجل. ما معنى التوحيد؟ هو إفراد الله سبحانه وتعالى بالعبادة. عبادتك، صلاتك، دعائك، صدقتك، رمضان، تصوم لله عز وجل، تحج بيت الله تبارك وتعالى، اجعل هذه الأعمال لله تبارك وتعالى، لا رياء فيها ولا سمعة، واجعلها لله تبارك وتعالى. ولا يدخل في عملك لا رياء ولا سمعة ولا نفاق ولا شرك. ولذلك بعض الناس يقول كيف الإنسان يشرك؟ بعض الناس يشرك والعياذ بالله أنه يطوف على القبر ويدعوه من دون الله عز وجل، وهناك ما يعني لا يذهب إلى القبر ولا غيره، لكن في أفكار معينة والعياذ بالله يعبد هذه الأفكار من دون الله عز وجل. يقول الله عز وجل: أفرأيت من اتخذ إلهه هواه. الهوى أخذها إله من دون الله عز وجل. ماذا يفعل به الهوى؟ يذهب به يمينا فيذهب معه ويسارا فيذهب معه. لا، المسلم يسير على منهج الله وعلى منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم. فاحذر أيها المسلم، احذر أيها الشاب أن تقع فيما يخرجك من ملة الإسلام، وكن محافظا على التوحيد وعلى طاعة الرحمن سبحانه وتعالى. الأمر الثاني والوصية المهمة هي الوصية بالصلاة. الله في الصلاة وما ملكت أيمانكم، كان هذا هو كلام النبي وآخر كلام النبي صلى الله عليه وسلم وهو يودع هذه الدنيا. الله في الصلاة وما ملكت أيمانكم، كان يوصي عليه الصلاة والسلام بالصلاة. ولذلك لا تترك الصلاة أبدا مهما كان عندك، أخرتها صل، تأخرت عنها صل، راحت عليك صلاة لا تترك الصلاة اللي بعدها. المهم لا تترك الصلاة نهائيا. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. هذا كلام الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. والصلاة فيها السعادة، فيها البركة، فيها الرزق، فيها القرب من الرحمن سبحانه وتعالى، صلة بين العبد وربه. من حافظ على الصلاة حفظه الله، من حافظ على الصلاة رزقه الله، من حافظ على الصلاة وفقه الله في الدنيا والآخرة. الصلاة وما ملكت أيمانكم، كما أخبر بذلك النبي عليه الصلاة والسلام. الوصية الثالثة: أيها الشاب، عليك ببر والديك. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. الله الذي قضى سبحانه وتعالى، الذي قضى وحكم وأمر هو الله تبارك وتعالى. الوالدين حقهم عظيم، الوالد حقه عظيم، الوالدة حقها عظيم. ولذلك فرصة من كان والداه على قيد الحياة. أحد السلف كان والده ووالدته على قيد الحياة، فمات أحدهما فبكى مع أنه مؤمن ويعلم أننا سنموت جميعا. قالوا:
أنت تعظنا ويعني تذكرنا ونصبر. قال نعم أنا أصبر وأعلم أنه حكم الله عز وجل، ولكنني أبكي أنه كان لي بابان إلى الجنة أغلق أحدهما. الوالد والوالدة بابان إلى الجنة أغلق أحدهما كما قال هذا الرجل. فلذلك فرصة أن والداك لا زالا على قيد الحياة وما يبغون منك إلا كلمة طيبة، وتكون صالح وتكون مصلي وتكون يعني خائف من الله تبارك وتعالى، ترفع رؤوسهما في المجتمع وبين الناس وبين أسرتك. بعض الناس وضع والده والعياذ بالله ووالدته في مواقف لا يحسدون عليها، ويذهب بهم إلى أماكن ويتصلون عليه من الشرط وغيرها، وهو والعياذ بالله في بعض الأشياء. إنما الشاب الذي يخاف الله سبحانه وتعالى يحافظ على سمعته وعلى سمعة والده وعلى سمعة والدته وأسرته وقبيلته ومجتمعه، وقبل ذلك يرضي الله تبارك وتعالى. إذن بر الوالدين. الأمر الرابع بارك الله فيكم كما ذكرت في البداية، اختر صديقك بعناية. بعض الشباب بارك الله فيكم شاب في مقتبل العمر، ولكن طلع من مرحلة ابتدائية، تعرفون في المرحلة الابتدائية مع والديه، ثم بدأ في المرحلة المتوسطة فخرج مع زملائه وبدأوا في سهرات بريئة ولا جلسات، ثم تناول سيجارة، ثم بعد ذلك ما اقتنع بها فانتقل إلى المخدرات، وانتقل حتى وصل إلى السجون والعياذ بالله. وبعضهم بارك الله فيكم كما ترون في الشارع يمشي كأنه مجنون. ذهب عقله. بماذا ذهب عقله؟ مجنون؟ لا والله ما هو مجنون، ولكنه وقع في المخدرات. والآن الشبو والعياذ بالله مرة مرتين ويضرب عقله تماما، خلايا العقل كأنه مجنون والعياذ بالله. أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه عاقل، ما شرب الخمر لا في الجاهلية ولا في الإسلام. سألوه لماذا لم تشربها في الجاهلية مع أنها حلال، الناس كلهم يشربونها؟ قال سبحان الله، الله عز وجل يعطيني عقل ثم أذهبه بالخمر. عقل أعطاك الله عز وجل عقل ثم تذهبه بدخان ولا بشيشة ولا طبعا قد يقول واحد والله شيشة ما تضرب الرأس، صدقت، والدخان ما يسوي شيء، بعضهم له 50 سنة وماشي مع الناس وكذا. هي خطوات، ولا تتبعوا خطوات الشيطان. بعضهم تمشي معه يدخن لكنه ما يصل للمرحلة الأخيرة، لكن هي طريق والعياذ بالله إلى ما يرضي الله سبحانه وتعالى. عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه، فكل قرين بالمقارن يقتدي، وإذا ما صحبت القوم فاصحب خيارهم ولا تصحب الأردى فتردى مع الردي. هذه أيها الأحبة وصايا أرجو أن تكون خرجت من قلبي، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن تصل إلى قلوبكم، ونسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، أختم بأننا بعد أيام نستقبل ضيفا عزيزا كريما على قلوبنا، وهو رمضان. نسأل الله أن يبلغنا وإياكم رمضان. المؤمن أيها الأحبة يفرح مواسم الخير، يفرح بهذه المواسم العظيمة. رمضان فيه مزايا وخصائص لا يعلمها إلا الله تبارك وتعالى. شهر المغفرة، أليست المغفرة في الشهور كلها إلا، لكن رمضان متخصص في مغفرة الذنوب والعتق من النار والرحمة ورفعة الدرجات والإقبال على الله والإقبال على العبادة وعلى الصيام وعلى قراءة القرآن. تقيد الشياطين وتصفت، تفتح أبواب الجنة وتغلق أبواب النار. ولذلك أيها الأحبة نستقبل رمضان بأمور. الأمر الأول نفرح برمضان. لا يدخل رمضان وأنت تقول الله يعين على هذا الصيام وعلى هذا الشهر، لا، اقبل على طاعة الله عز وجل، افرح بالرمضان. لماذا؟ لأن فيه رفعة لك في الدنيا والآخرة. افرح برمضان. الأمر الثاني
عشان تفرح برمضان صم الاثنين، بكرة الخميس صم، لأن بعض الناس ما يصوم من رمضان الماضي إلى هذا، ثم يأتي في صوم في رمضان في صدع ويتعب، يقعد 3 أيام 4 أيام حتى يتعود على الصيام، في يحس يعني يصير عنده شوية ما يبغى رمضان. لكن الذي يتعود على الصيام سهل رمضان بالنسبة له، أصلا هو صائم يوم الاثنين والخميس والثلاث أيام البيض. فصم في شعبان كما كان يفعل النبي عليه الصلاة والسلام، كان يصوم في شعبان ما لا يصوم في غيره، كأنه يستعد لماذا؟ لرمضان. فنستعد لرمضان، صوم الخميس والاثنين القادم والخميس اللي بعده 3 أيام يومين، الأمر في سعة، بدل ما تتغدى خلها عشاء، سهل. لكن كبرها على أنفسنا، كيف أصوم وأبغى أشرب وأبغى آكل؟ أكلنا لنا 11 شهر ونحن ناكل ما شبعنا. إذن نربي أنفسنا على الصيام. الذي بعده كان السلف الصالح يسمون هذا الشهر، شهر شعبان، يسمونه شهر القراء، يسمونه شهر القراء. الحفاظ يحفظون ويراجعون حفظهم، يصلون بالناس في رمضان. وأنا وأنتم مثلا نقرأ القرآن علشان نتعود على القراءة في رمضان، أقرأ جزء، جزئين، 3، 4، 5، أختم القرآن في شهر شعبان، أتعود وأتربى على قراءة القرآن، فيسهل علي قراءة القرآن في رمضان ويسهل علي الصيام. نستقبل هذا الشهر بالفرحة وبالاستبشار، كما كان النبي صلى الله عليه وسلم يبشر الصحابة رضوان الله عليهم: أتاكم رمضان. ثم يذكر صلى الله عليه وسلم خصائص ومزايا رمضان. أسأل الله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يغفر الذنوب، وأن يبلغنا وإياكم رمضان، وأن يجعلنا وإياكم فيه من الفائزين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.